معاكم في جديد بردة فعلي على تدخلات المدافعين. شوف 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 شوف، بس شوف الاستلامات، يعني على كل شيء، يعني كل شيء بكرة القدم. الدون هنا، الدون الدون، كل شيء مسيطر. شوف بويا، شنو هاي؟ شنو هاي؟ لا، هاي جت صدفة. لا، مستحيل تطلع صدفة. هاي goal goal. شنو هاي؟ هلا، اها، من هذا؟ ليفاندوسكي، نيمار، نيمار جونيور. هذا رودري، شو اسمه هذا؟ مانشستر سيتي، نسيته والله. تقدم تقدم، شوف شوف شوف، بس شوف بس شوف شلون يعني سحل مسحل. هنا تدخلات راموس، اقوى تدخلات راموس. والله نشوفه. شوف هاي شلون هاي اللاعب فلتت من الطوبة لحالها، لو يمكن راموس ضربها. شوف شوف شوف، هاي انا من ادخل ساحة المدرسة، لا، اكو وحدة طلعت من انا بساحة المدرسة من اكسر، يعني اكو هواي طلاب بالمدرسة متابعين هنا على اليوتيوب يعرفون انا بالساحة شو اسوي. خلي يعلقون شو اسوي بالساحة مال المدرسة. شوف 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 الاستلامة، شوف شوف الاستلامة مال راموس. هلا هلا هلا، شوف راموس، ولك اكو مرة نلعب طوبة بس بالشارع، وش اسمه، أرادوا يقولون الجول فارغ، قعدوا يقولون علينا، كان ما هيج طفر الطفرة، بس شاتها هو الودي، شاتها وما ادري شلون طخت برجلي وطرت لي فوق، هو شاتها حيل يعني، طرت لي فوق، ايدينا راحن، صبعي راح. ايش بي هذا؟ شنو هاي؟ هلا يبو، اها، هيج هيج بالساحة ولا بس انا هيج. لو مكان هيج يزلق لو شي يعني العب لعب، ماكو بالتكسير كلش، يعني كلش قوي. اوف، شوف الهدف مال راموس. شنو هاي؟ هي هي شي شي التدخلات مالاتي. هلا ما تعبرونا، راموس ما ينعبر، ما ينعبر، هسه يقطم لك رجلك وما يخليك تعبر. ده ينطيك حياته وما ينطيك الطوبة. شوف هلا، شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي منين جايبينه؟ راموس صفق صفق، جاي يقول هذا. إيه يلا يلا تعال امشي امشي هناك. هلا شوف، هلا شنو هاي التدخلات؟ يعني ينقذ كرات ماكو، مستحيل تنقذ بس راموس، ولا هو ماكو شي مستحيل. شوف شوف شوف، بس شوف الانقاذ. هلا راموس قوالها، يعني راموس بكل شي قوي، هجوم دفاع وسط حارس كل شي. شوف ما تعبرونا، ما تعبرونا، ما حد يقدر يعبره. هلا يوبي، اها، شنو هذا؟ راموس، هذا مو راموس، هذا مبين. يابا. لا، شنو هاي؟ راموس لاعب بيهم طوبة راموس. شوف هاي شو مسوي بيهم راموس. هسه عوفنا من راموس، شوف هاي التدخلات. هلا بويا، هذا هم راموس. هذا ايش اسمه هو؟ نسيته والله. هاي قوية كلش. هاي وين داخلين المصارعة هنا؟ هاي يمكن مشقوق الباسل ولا شنو؟ والله الباسل مشقوق. لا، شوف شنو هاي. إذا دول يتفرجون علي وأنا ألعب. شو والله خلينا نشوف. أني هلا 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 هلا، ولك شنو هاي؟ بس شوف. لا هلا ولك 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 ولك، شوف شوف شلون نقدها. مو حارش هالضين عمي ضين. شو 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 شو، لا لا لا، ما دخلت ما دخلت. ولك شنو؟ لا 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 لا، والله بطل بطل. كلا شنو هاي عمي؟ مو حراس، واقول لك سلم لي. باي.